أهلاً بكم في تحليل كتاب صناعة الجوع، كتاب يقلب كل ما تعلمناه عن الفقر والمجاعة رأساً على عقب. يضع اللوم ليس على الأرض القاحلة، بل على الأنظمة الاجتماعية والاقتصادية التي صنعها البشر. سنتعمق في 4 محاور رئيسية. أولاً، تفكيك خرافة الندرة. ثانياً، كيف أصبح العامل البشري عقبة. ثالثاً، تأثير الاستعمار على مصير المزارعين. وأخيراً، كيف تستخدم القوى العظمى الغذاء كسلاح سياسي. ابقوا معنا لأن ما ستسمعونه سيغير نظرتكم للعالم. الفصل الأول: خرافة الندرة. إذا كان العالم ينتج ما يكفي، فلماذا الجوع؟ الإجابة تكمن في التوزيع غير العادل والسيطرة. ليست المشكلة في كمية الغذاء، بل في من يملك الأرض ومن يملك حق الوصول إلى أدوات الإنتاج. الكاتب يشير إلى أن أقلية تسيطر على مساحات واسعة من الأراضي الزراعية. هذا التركيز للثروة الزراعية يؤدي إلى ظهور الفقر وسوء التغذية حتى في الدول التي لديها أراضٍ خصبة وقوى عاملة، مثل بنغلاديش. إن النجاح الاقتصادي لأمة لا يعتمد على الموارد الطبيعية الغنية بقدر ما يعتمد على الكفاءة في تحفيز شعبها وفي استخدام عمله. هذا يعني أن المشكلة ليست في الموارد، بل في إدارة الموارد البشرية وتجاهل رفاهية السكان لصالح مصلحة المقاول. الفصل الثاني: الموارد البشرية نعمة أم عقبة؟ مع تطور التقنيات الزراعية ودخول الآليات، تم الاستغناء عن عدد كبير من العمال. هذا لم يرفع الإنتاج بالضرورة، بل ركز الثروة في أيدي كبار المقاولين والشركات الأجنبية. القوة الاستعمارية فرضت شروطاً على المزارعين المحليين، مثل زراعة محصول التصدير الواحد. هذا أدى إلى فقدان صغار المزارعين لأراضيهم وتراجع أحوال العمال الذين أصبحوا ينظر إليهم كعقبة في المنظومة الاقتصادية. الكاتب يصر: العامل لا يصبح عقبة إلا في المنظومة الاقتصادية التي تهتم بمصلحة المقاول وتهمل رفاهية السكان. إنه تحويل متعمد لقوة العمل إلى عبء لخدمة مصالح خارجية. الفصل الثالث: الاستعمار وتحديد النسل. هناك اعتقاد سائد بأن زيادة الإنجاب في دول العالم الثالث هي سبب فقرهم، لكن الكاتب يرى أن هذه الأسر تنظر إلى الأطفال كسبب في بقائها واستمرارها، فهم يساعدون في كسب المال، كما أن ارتفاع نسبة وفيات الأطفال يدفعهم للإنجاب بغزارة للتعويض. المشكلة الحقيقية تكمن في عجز الفقراء وبؤسهم، وليس في جهلهم بمصلحتهم. والأخطر من ذلك أن البيئة الزراعية تتأثر سلباً بإجراءات المسيطرين والمستعمرين أكثر بكثير من تأثير الضغط السكاني. الاستعمار صادر الأراضي واستنزفها بزراعة محاصيل التصدير. لم يكن من الممكن محو تأثيرات الاستعمار ببساطة بمجرد ظهور إعلان الاستقلال، فآثار هذه السياسات لا تزال قائمة حتى اليوم. الفصل الرابع: الغذاء كسلاح سياسي. المجاعات ليست كوارث طبيعية، بل هي نتيجة سوء إدارة العوامل الاجتماعية والاقتصادية. خذوا أزمة ارتفاع أسعار الغذاء عام 1972 كمثال. كانت نتيجة لسياسات القوة الغذائية الأمريكية التي صنعت ندرة اصطناعية لرفع الأسعار. والأدهى أن الثورة الخضراء التي زادت الإنتاج العالمي لم تخفض عدد الجوعى. في المكسيك تضاعف الإنتاج 4 أضعاف، لكن الدعم ذهب لشراء الآليات والأراضي للعائلات ذات النفوذ السياسي وتجاهل صغار المزارعين. حتى المعونات التي تبدو إنسانية تمنح كديون وقروض بفائدة، وتنظر إليها الدول المانحة كوسيلة لخدمة مصالحها السياسية والسيطرة على عمليات الإنتاج في الدول النامية. الخاتمة والمغزى: لقد صنعوا من الجوع تهديداً ومسؤولية مرهقة في آن واحد. التغلب على الجوع لا يحتاج لغذاء أكثر، بل يحتاج لعدل في توزيع الثروات وزيادة استغلال الأراضي بالطرق الصحية. إذا كنت ترى أن هذه القضية تستحق النقاش، شارك هذا الفيديو مع 3 أشخاص.
لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. اخبرنا في التعليقات، ما هي الخطوة الأولى التي يجب أن نتخذها لتحقيق العدالة الغذائية؟